ها هو مصطفى. وفين مصطفى؟ فين مصطفى؟ مصطفى اشهر ودادي، وعدته غادي نجي عنده. واليوم خاصكم تتفاعلوا مع الفيديو. علاش؟ مصطفى دار واحد ال projet خطير باش يعجبني. مصطفى خدام على راسو، مقاتل معاه. كي غادي مع المشروع مزيان؟ الحمد لله. اخوان احنا طلعنا دابا عند خونا مصطفى. وفينا مصطفى؟ كي داير؟ بخير؟ صحيحه؟ مرحبا بك اولدي، مرحبا بك. الله يطول لي عمرك. خو مصطفى تا هو تحياتي ليه. علاش يدير واحد المجهودات كبيرة ودابا نتوما تفرجوا تعرفوا كي داير مصطفى. بخير؟ امور كي دايرة هي هذيك؟ ناشط. اخوان هذا مصطفى غادي نعرفكم عليه، تقريبا كاع الوداديين تيعرفوه تبارك الله، وتا خوتنا الرجاوي ولا المصاوي ولا اي فرقه، حنا اي واحد تيدير شي حاجة زوينة غنشجعوه عليها. خويا مصطفى قول لي، ندوي مع الوالدين الاولى. خالتي ولينا على مصطفى كثر. مصطفى يعني مصطفى منين تعاطى لهذا الشيء ديال البيع والشراء وداك الشيء كنفتخر به، لان كيخدم وما تيرضاش شي واحد يمدلو شي ريال. كيكون غادي في الزنقة وكيجيو يمدو كيقول لهم لا انا ما طبش، انا خدم الله انا خدم. ودابا انا كنهني ولدي، فرحت ليه منين كيجيب هذا الشيء ديال السلعة وباغي يخدم وعنده واحد الحماس وباغي يدير مشروع كبير، وتيقول لك انا بغيت الناس يعاونوني ويساعدوني باش انا نوقف على رجليا. بغى هو يعاون راسو براسو، يعني من نهار بدا كيعرف ما بقاتش كنخلص عليه انا حتى حاجة، لا كل شيء هو كيكسر راسو براسو، ياكل راسو براسو. يعني ارتحيت من واحد الجهة، بقيتش معتزه كنقول ديما خصني نشوف واش ندير ليه، نشري ليه، خصني نحط، لا ولا هو مهتم، ما بقاتش هازه ليه، هاز الهم ديالو بيدو. والدراري في التيك توك كيتعاونوا معاه، كل واحد كيصيفط ليه اللي قسم الله، وداك الشيء اللي كيعطيوه يشري تلفازه، يشري هذيك، ياخذ هذيك، المهم تيحلق على البيت باش يقد، باش يبان للناس ماشي كيشدوك فلوس وكيضيعهم، راه كيستافد منهم. والصراحة انا الله يرضي عليه، شحال من مرة كيعاوننا هكا في الماكلة، بعض المرات ما تيكونش عندي انا ما ناكل، نكذبش عليك، في المصروف، في المصروف ديال الدار. الصراحة هو دابا راه هو ولا هو الاب ديالهم. انا تبارك الله على السي مصطفى، على السي مصطفى. خوتي دابا مصطفى دار واحد ال projet، شنو هو؟ خليه هو يقول شنو ال projet درتي دابا. الزعفران. الزعفران واش؟ اول projet درتي، ما تكذبش. اول projet درتي شنو؟ اول خدمة درتي projet شنو هي؟ المرسى، ميكا. وكتبيع حتى الحوت في المرسى. من موراها الحوت، فهمتي؟ بقى غادي من الميكا باع الحوت عاوتاني من الحوت، فهمتي؟ هو كان كيشد الميكا بحال هكا وكيطلع لدرب عمر كيدفع بحال هكا الجملة كيبيع. جاتو ثقيلة وداك الشيء، فهمتي؟ عذباتو، مشى للمرسى. المرسى جمع واحد شوية الفلوس، طلع للبلاد، دار واحد المشروع ديال الدجاج يستشفي الله، مشى كامل. يعني طلع لنا مشروع فاشل. مشروع فاشل، طلع لنا داك الدجاج، طلع لنا مغشوش، فهمتيني؟ ومع ذلك ما فقدش الامل وقال خاصني نطيح ونعاود. ما عطاش الله في ذاك المشروع نديرو مشروع اخر، يعني ما عطاكش الله في هذه شوف حاجة اخرى، ربي تيقول دير السباب وانا فهمتيني. جاب العسل، كنشوف تبارك الله كاين العسل. هذا شنو هذا؟ جاب الزعفران ديال الماكلة، الربيع ديال الماكلة، وجاب حتى الدغموس. الدغموس هو اللي يبارك عليه دابا. الدغموس هو هذاك ديال الماكلة، هذا الدغموس، هذا الدغموس، هذا ديال الربيع، ديال الربيع. انا الدغموس، انا الاخوان دابا شوف ان شاء الله دابا غادي يصوب l'emballage ديالو، غادي يقاد الامور. حنا راه معاكم من البداية. تشكروا خوه. يلا انت مشيتي تمشي ليه؟ ضروري، هو اللي كاين، ما درناش معاه هادشي ما كاينش اللي غيديروا معاه. الحمد لله. مبادرة زوينة. وها الزعفران ها هو كما تشوفوا، شو الاخوان الزعفران هذاك الشيء راه عابر بالميزان ناضي. مصطفى ما عندي ما نسالك، انا نعطيك التحية ديال الوطنية. هو الصراحة فاش كان كيخدم في المرسى، الصراحة كان كيتعذب، خدم من 10 الليل ل 10 الصباح، هو كيجيب الحوت لراس الدرب فين كنكون نخدم انا، حط لي الحوت كينعس فوق منه، كينعس كيقول لي الدري نوضي، كنقول لهم رانا نوضتو ما غاديش ينعس، خلوه يستغل الفرصة ديال الليل اللي ما نعسوش، وتيبقى ناعس والله العظيم حتى لديك 4 العشية، اللي بعنا واللي ما بعناش. بعض المرات كيجي كيحط الحوت خاسر فيه فلوس، تنقول له سير تنعس، يقول لك لا فوسي زقي، خصو تيدي تيدخل راس المال ديالو باش يبقى فايق، الربح كيخليه عاد كيمشي ينعس، كيشد كاس كيدير في 3 نسكافيات كيخلطهم في دقه واحدة باش يبقى فايق شاد النهار باش يبيع الحوت. تحياتي لك اخويا مصطفى. اخوان مصطفى راه شوف، وانا كنفتخر به بزاف بزاف، وكنطلب الناس اللي عندهم الدراري معاقين وعندهم البنات معاقين، الله يعطيكم الستر، ما تحاولوش تخزنوهم. خليهم يعبروا على داكشي اللي عندهم في قلبهم، خليهم راه عندهم بزاف ديال الاشياء اللي يخرجوه من القلب ديالهم، لان بزاف ديال الناس محتاجينهم. كاين شي قرارات عندهم هما ما عندناش حنا اللي صحاح، شي حوايج كيعرفوهم هما ما كنعرفوهمش حنا، هما كيكونوا قافزين في الدماغ ديالهم، حنا ما كنعرفوش داكشي اللي عندهم، هما كيكونوا فايتيننا بزاف د الحوايج يعني. ولو هما حنا غنقولوا معاقين ولا منغوليا ولا زيازن، يعني داكشي القدرة اللي عطيهم الله، عندهم واحد القدرة عطيهم الله خصهم يبينوها، ولكن خص الجمهور ويعاونوهم ويساعدوا يتفاعلوا معاهم بين ما هما راه كاين اللي كيبغيهم، ماشي يبعدوهم، لا خصهم يشجعوهم باش هاد الولاد ما يبقاوش مخشونين بحال اللي مخزونين في شي صندوق، بحال اللي خصو يخرج يشوف كيبقى ديما مكتئب كما قلتي. ولكن كنبغيهم يعطيو يد المساعدة للدراري اللي هما معاقين والبنات اللي هما معاقين، يعاونوهم، لان راه بزاف ديال الاشياء اللي عندهم ما يقولوا واني ما قادرينش باش يقولوها. صح. يعني بحال هما خايفين. خويا مصطفى راه تيعطي واحد النظرة زوينة على ذوي الاحتياجات الخاصة، ما عندي ما نسالك، تحياتي لك. ونقول لكم واحد الحاجة اخرى، خونا مصطفى راه ودادي وجمهور تيعرفو، هذاك شكون عطاه لك؟ عطية الله، عطاه لك الماتش الاخراني ديال الفتح، هذا شراشم الاخر. لا هذا تحية الناس ديال الجزائر حتى هما الله يجازيهم بخير. وهذا شكون؟ زولا وهذا ال produit ديال les ultras. ما عندي ما نسالك. عندك تيك توك ياك؟ تيك توك ديالو هو انا بغيتكم كاملين تدخلوا تدعموه وتشجعوه، والانستغرام ديالو هو تا هو طالع، بغيتكم كاملين تهجموا عليه وتعاونوه وتدعموه. وغادي نحط الرقم الهاتف ديالو، الناس اللي بغات تشري من عنده العسل، جميع انواع العسل اللي عنده، دخلوا عنده الواتساب، خذوا les commandes ديالكم حتى الزعفران، يعني واخا تكون في اوروبا فيما كنتي. الزعفران راه حر، ماشي شي حاجة اللي مخلطه ولا ديال الفدان، يعني راه تسول على الفدان راه يقول لك شنو هو، راه حد اصلا اول زعفران هو ديال الفدان، شي حاجة حره ما كاين لاش خربيق لا والو. انا بغيتكم تدعموا خويا مصطفى، يعني هو راه ما تيقولش بنادم عطيني، لا تيقول لي اشتري من عندي، يعني هادشي باش عجبني انا، يعني واقف ونفسه خايبة. حتى بنادم خصو يحيد من هاد النظرية ديال يشوف واحد كروسه ها هو مسكين معاق وهذا راه انه كيطلب، لا راه سولو يقدر يكون عنده مشاكل. مخدومة مخدومة كان في ماكدونالد وبعد ما حبسوه في ماكدونالد، حبسوك ما خلاوكش تدخل ماكدو. ادارة حيت هما اللي كيعرفوه، فهمتي؟ ادارة عيطوا لهم قال لهم خليو هذاك يدخل، ما باش خلاوه يدخل، حيت بحال اللي كتقول بحال اللي كيهملوه، يعني معاق ما ساوي والو. لا بالعكس راه معاق راه عنده بزاف ديال الاشياء، راه فلوسه في جيبو. بعض الناس يحيدوا النظريات والتفكير العوج ديالهم. حنا راه خوت، شوف خونا مصطفى انا راه فيما تحتاج اي لعيبة مرحبا، ما كاينش فرق بيناتنا ما بين هذا مريض ولا هذا افريقي ولا هذا ابيض ولا، شوف حنا كلنا بحال بحال بنو ادم، فهمتي؟ يعني من تواضع لله رفعه. بغيتكم كاملين تعاونوه، حتى انا غادي نزيد ندير ستوريات وغنديروا حتى التيك توك وغادي يدخلوا عندك، وبغيتكم تدعموا خويا مصطفى. غادي نحط الرقم ديالو في الواتساب، الناس اللي بغات تاخذ les commandes، شوف نعاود ناكد، الناس اللي بغات تشري هي اللي تدخل عنده، الله يجازيكم بخير باش ما تدوخوش قوة les appels. اللي بغى يدوي معاه ولا بغى يشجعو ويشكرو شي حاجة يدوز عنده الانستغرام ولا التيك توك. اما الناس اللي بغات تشري عنده تدخل عنده الواتساب، الناس ديال اوروبا ديال الميريكان ديال المغرب اللي بغى يشري شي حاجة اي بلاصة توصلوا الامانة. مصطفى راه ناضي مع كلشي. تحية خويا مصطفى، شي كلمة اخيرة مهم فيك؟ قول. ايش قال؟ البلباله. خالتي كلمة اخيرة اللي توجهي للمتفرجين؟ كنقول لهم كنشكركم بزاف، لان الا كنتو غتوقفوا مع مصطفى وغادي تساندوه وتوقفوا معاه وتخليه يوقف على رجليه، كنشكركم بزاف وكنقول لكم يسهل عليكم فين ما حطيتوا يديكم ويجعل ربي يستركم فين ما مشيتوا، وديما رضات الوالدين تكون معكم فين ما حطيتوا يديكم. الحمد لله. واللي عنده شي وليد الله يحفظه ليه ولا بنيشه، الله يحفظ لكم وليداتكم، ونتمنى تعاونونا بال partage وتعاليق زوينة، واللي عجبو هذا الفيديو خلي like ودخلوا عند خويا مصطفى، وتحياتي لكم والسلام عليكم.